أشعر حبي والأمل هذا روح الله وروح شعب تونس أكسيل المظفر الثاني من منفاه الباريسي المؤقت يحييكم ويشد على أيديكم كالعادة. انت توما تعرفوا شو معناتها القرآن؟ تعرفوا شو معناتها الدين؟ تعرفوا شو معناتها الإسلام؟ تعرفوا شو معناتها ربي؟ تعرفوا شو معناتها سيدي النبي محمد؟ راهي حاجة مقدسة عندنا، راه مقدسة المقدسات، راه وما زمزم مقدس ونتبركوا به. اللي جيه تو في اليابان كانت تسب بوذا، تو تاكل الدنيا بعضها تكذب فيه. كان في درا شنو تسب فار، خاطر فما ناس تعبد الفار، شنو تاكل بعضها. كان على الاسلام تركبوا، اللي جي تو يركب على الاسلام ويقول فيه اللي يحب. خي تعرف معناتها ربي وديننا وقرآننا. سب لي امي تسب لي بابا، نصبر عليك، نصبر. تو تفرجي في الزيتونه، نصبر عليك اما تسب سيدي النبي، تعدى على مقدساتنا. انا تسب لي بابا وامي نصبر عليك، انا مامي سيدي النبي، انا سيدي النبي نحفظ لك. انا ردوا بالكم تسبوا سيدنا، راهو المقدس سيدنا. تو كي سيدك مقدس، هو برجولية يا مسلم، كي سيدك مقدس ودينك مقدس، ما الذي يحدث في الكعبة؟ ما الذي يحدث أو يحدث داخل الكعبة، داخل حيطان الكعبة؟ ايش قاعد يصير داخل الكعبة؟ مش الكعبة، الكعبة أطهر مكان على وجه الأرض، أكثر مكان مقدس على وجه الأرض. أخي الكعبة مش وين بيت ربي، مش وين يرقد ربي. أخي شو اسمه، مش بيت ربي، بيت الله. شو يعمل فيها البيت؟ يرقد فيها البيت، يرقد فيها ربي الله صلى الله عليه وسلم. شكون يغسل فيها؟ شكون يغسل في بيت ربي ويديه ملوثة بالمني وبالدم؟ يدين آل سلمان اللي يحكم في السعودية، انتم قلتوا عليهم آل سالول، مش قلتوا عليهم آل سالول؟ آل سالول اللي يديهم مسخة بالدم والمني، مش يغسلوا في الكعبة؟ مش يدخلوا باللصلة وباللصحة وبالشيت، وبك شفتوه يدخلوا يغسلوا الكعبة، ايديهم مطهرة. هل محمد بن سلمان وسلمان بوه ايديهم مطهرة ام ايديهم مخضبة بالدم والمني؟ يغسلوا في بيت ربي في اكبر مقدسات، الأنجاس المدنسون السلولي في بيت ربي. مش بدي ربكم ما هجتوش، اش بيكم ما عملتوش النفير العام ومشيتوا تحرير قبر النبي؟ باوي انتم غاضكم كيفاش بوغلاب قال ما زمزم فيه ال cancer والزرنيخ والمرض الكل، فيه كل فيه des produits يعملوا ال cancer، فما je sais pas combien de produits toxiques فيه. انا سبق وحكينا عليه الموضوع هذايا توا سنين، انه ما زمزم c'est une eau cancérigène، فيها الزرنيخ، فيها البنزين، فيها je sais pas quoi، plein de saloperies. معروف هذا شيء علمي. ايه تحكي عليه. ولا حكى انه في سوسة فما حمام مش نساء اللي ما تولدش ولا شنو يشربوا منه، يشربوا من البير نتاعو. يا اخي طلع البير مربوط بمزرعه نتاع خرا. حكاها هذه خاطر انتم تتبركوا بالمياه، وقال نحن عندنا ما زمزم ماء مقدس ونتبركوا به، تبركوا به تداووا فيه ال cancer كما قال كيسمى ربو بقمره يداوي به ال cancer. ومرأة يعرفها وقال يحلف يتكتف يعرفها، قال لك مرأة نعرفها مشات للحج وتغسلت وتعدت نهارات ويتصلي وتتغسل بماء زمزم، اخي شفات من ال cancer. كي روحت تونس بيبقى لها مع شم اثار تاع cancer. اخي توانسة كلكم في الحج. انا ربك الله ولا محمد شيهمني في دين ربه. انا ربك انت اللي غاير عليه وخايف عليه وتبكي عليه. انا شم دخلني في دين رب؟ انا الدخل متاعي في دين، في فاش، مش في دين ربك. انا دخل دين ربي في رب الغنوشي ودولة دين رب الغنوشي، دولة الاسلام، ومعاها سامي عبو وربيع بوسي وكل النياكة اللي تسرق لي في كلامي واللي باش تسرق لي كلامي. هاي سيدي، هو عبير بوسي ربحت الانتخابات. شنوش باش تعمل ربيع بوسي؟ شنو باش تعمل؟ يرخاص يرخاص. ماني نشوف في تعاليقكم العبير بوسي امرأة عظيمة وامرأة درشنوة وامرأة درشنوة وعلى بثابتة على مواقفها، ومرأة عظيمة وشريفة وعبقرية وعنيدة وتحسن كذا وكذا. شنو برنامج ربها السكي؟ هذيك مرأة، هذيك إنسان déjà وتعجبكم. شنو برنامجها؟ عندها برنامج جذري يعطيكم جذري باش يخرجكم من الخراء اللي عايشين فيه منذ 15 قرن. اخي العبير بوسي عندها حل للميكانيزمات اللي تتحكم في داخل العقلية نتاعكم اللي تهز في ربكم للخراب. هل عبير بوسي عندها علاقة، عندها نظرة جديدة لعلاقتها بالدول؟ هل دي الرب عبير بوسي عندها وعي استراتيجي؟ ما سهلة تسب رب الخوانجية، خير معزة تسبهم الخوانجية. شنو؟ أخي فما تدير رب واحد سب الخوانجية علميا أكثر مني أنا بالوقاع وبالفيديوهات. C'est pas parce que راه تسبلك فيه ولا عب وكب وتوا عركة caca nerveux ما بينه وما بين الخوانجيه باش يوليو الشرفة يا قعار. اخي اللي عطاوك تريحه البارح كسروا لك فمك الكل وهدوك. اللي عطاوك تريحه البارح هدوا لك فمك وكسروه. اليوم واحد منهم جا طلب منك السماح، تمشي تضرب معاه الاخر يولي بطل، هد لك رب فمك وعور لك عينه. مازلت تحكي مع دير ربو؟ نسيت اللي هو غدرك الاولاني بمقص والاخر عطاك محبس. جاهو ليش تتصالح معك؟ ما خاطر تعارك مع الاخر، ولا sinon راهم مع بعضهم باش يعاودوا يفشخوني مرة اخرى. انتم هكاك تنساو عبير بوسي؟ شنو عاوز الرب هذه عبير بوسي؟ بخلاف انها كانت ترهز وتشطح في الشعب نتاع بن علي. شنو هو موقع دير ربها الاستراتيجي؟ مشيت عملت sit-in ولا سميو دينهم ولا تجمع ولا حتى حصار وسميو رب، je sais pas comment vous l'appelez. واحد ربما قرصها في بزولتها ولا تتبانس ولا شنو. وتتبع في الميكرو وتصيح في وسطه ضربوني أوه هذه يا رب هكا هكا توا. والاخر يرضى تتسب امه وابوه، ما سبوش لي رب، تسبولوش النبي نتاعو هو رب نتاعو، ما جامش يصبر عليك. قالك هاو ربكم صابر على ال سعود اللي دنسوا بيت ربي اللي يرقد فيها ربي. اخي بيت ربي مش معناتها بيت ربي الكعبة، ما هي بيت ربي ولا غاديك يرقد ربي. شكون يغسل في بيت ربي؟ مش من اللي يغسلوا بيت ربي مش يلزمهم يكونوا مطهرون باش يدخلوا الأقدس مكان في العالم، مطهرون من كل الأدران والنجس والدنس. أخي فما واحد نجس ودنس وقذر ومجرم وبشع قد رب اللي يحكموا في السعودية، قد سكان نجد والحجاز الكلهم، فما واحد أنذل من الحاجات هذه اللي عايشة غادي. أخي التاريخ عرف الحاجات اللي عايشة غادي، فما التاريخ عرف ناس أبشع منهم. لا سامحوني، الإنسانية عرفت ناس أبشع من آل النبي وصحب النبي وحفاد النبي. كي رب قطر كي إمارات كل محفاد النبي. أخي كانت موجودة الإمارات والكويت والزب ما كانش موجود، كل محفاد النبي. أخي بني تميم مش من أكبر دي رب القبائل العربية بنو تميم. اي هذوما بنو تميم مش حرقوا تونس وحرقوا ليبيا القطريين والاماراتيين. انا قاعد نشوف فيكم بشرفي، قاعد نشوف فيكم الهلاك الذي نرجع اللي المحتم. الهلاك تو يتنحى الغنوشي بمعجزه وتنحى الباجي وحطيته بوسي ولا نايكه، هذوك شو يعملوا؟ شنو هو؟ اخي تو بعد ما تسببت في السرطان وتسببت في تورم السرطان وتسببت في تسرب السرطاني كل بدن، بعد ما تسببت فيه كي تولي تسب فيه المرض هذايا نولي نحبوك نحطوك انت يا رئيس البلاد. شعب ميبون يلزمو بطرونه تحكم فيه، انتم شعب ميبون وجاهل الزبي. أنا يعطيني الصحة كيفاش توا معناتها 8 سنين يمكن عملت 4000 ولا 5000 فيديو، كيفاش صبرت وما تشليتش؟ هو توا سعيد النهضة مشيت وكلهم مشاو سعيد تحطوا عبير بوسي. شنو الكادر اللي معاه عبير بوسي؟ يا قعار يا خمج يا خمج يا همج، شارية عاد des pages، شارية des pages بفلوس الامارات وعندها جيشها الالكتروني تخدم كالنهضة في اطار الحرب ما بين العربية السعودية وقطر على ترمكم المنتنج، على ترم زب ورمكم. كل واحد عنده بلدك، قطر عندها البلدك ذكر ولد الحامة بوفركة الغنوش الخريج ولد الحامة خرا، واكل الخرا عبير بوسي من عمدون خرا ولا من الرب باجة خرا ولا من دير الرب جايني على خرا بلدكة ولا بلدكة، هي بلدكة متاع رب الامارات. على شكون؟ على ترمكم. تو محامية، أستاذة محامية أستاذة في القانون ومحامية، تشتحو تقول الله والله حد زبن عليه ما كيف حد، الله حد الله حد، ريحة عصي ما كيف حد. تو دير ربك انسان محترم يعمل هكا في تنبك جرام بن علي. بن علي كان يوكل فيكم يا قحاب، توحشتوها. موكم شعب نذل، شعب عبد. العبد كي يسيبوا عرفوا شو العبد كي تسيب دير ربه قول اخرج من الدار يضيع، يرجع يدقدق يقول لك عارفي رجعني عبد. انتم عبيد، انتم ماتكم قحاب. شو انتم ماتكم قحاب وباتكم مبنى. ما تكونوا كان ولاد قحاب وبنات قحاب ولاد مبنى، ما تكونوا كان هكا. زبي 23 سنة هيتنيك لكم في الله متاع رب الرب، متاع عصف الرب، متاع رب الله، متاع دين ربكم، وتسبوا باش الشعب التونسي trois quarts متاع زب ورم الله، متاع عصم الرب، متاع دين رب ربكم، يولي خوانجي. مخاتيها عبير عصقتك، عبير نونة بوك خاتيها يا ميبون، عبير نونة اختك خاتيها، بن علي خاتيه، بورقيبة خاتيه، محمد خطيه، القرآن خطيه. الخراب اللي انتم في دين رب وهذايا بالزهر جا، معناش بخت وفرتونا، زهرنا منيك، خذاونا بالعين الأمم الأخرى. ولا سيدي بن عروس ولا المنوبية ما عادش يحميو في تونس المحروسة الأولية متاعنا، ما حماوناش يترمنا من السبانيور ومن الوندال ومن دين ربوك ومن الترك ومن الفرنسيس. واسرائيل نكدت لكم ربكم في حمام الشط، ما صاب حرقت العاصمة، راهو تحرق معاه جامع الزيتونه. ارتحنا من ربه وسيدكم بالحسن وسيدكم رزبي وسيدكم بن عروس وسيدكم بولبابه وسيدكم عصمكم القحبه، سيادكم سيادنا الاشراف العرب. Vous êtes désespérants. Vous êtes désespérants et vous êtes lâches et inutiles. Vous êtes inutiles. Non, pire, vous êtes nuisibles. Non seulement vous êtes inutiles, ما تصلحوا حتى شيء، وزيد nuisible، انتم من الضوار، من القوارض الضوار، الضر، جرابع. انتم جرابع، ما تكونوا كان جرابع. اخي انت تو ما عندكش un petit faible العبير بوسي اللي تقحب عليا، وما عندكش un petit faible سمير عب وصافي سعيد وزكمكم تتبهنس عليا. برينا عن دين والديك ودين والدين ما يقولش دين والديك. خرجوا على الزبي من بلادي، ناع زبورم منتن ريحة زبورمكم. Mais vous puez du cul. برينا عن دين والديك. عبير بوسي شنو هو الوزارات اللي باش تعملها والخدمة اللي باش تعملها وشنو برنامج عصمة بخلاف الطحين. انسان وسل يشتح هو وقحاب اخرين وهو محامي قاري رب القانون ويشتح الله احد الله احد، رزب بن علي ما كيفه حد، ورزب محمد النبي ما كيفه حد. بارتاجي ولا شد امك نيكها. شو تبارتاجي ولا شد امك نيك. يعني ماني قلت لكم نهار نهارات باش نمشي لسفاره من السفارات تقول راني يعرفوني وما façon نحب نخدم عندكم محلل. اي وزير يخطب نيك لهم تحليل عليه، اي رب راح نيك لهم تحليل عليه، اي خبر على تونس نيك لهم تحليل عليه، يبدا يعرفوا صرامكم وش فيه، ينيكولكم زبورمكم، وبعد نجيكم كل باجاجي على دبابة. وف وف ما خلي شيء واقف، يبداش bébé في وسط الدار وانا في الدبابة نحرق ربه هو الدار فوقه نتعدى عليه. انتم حشرات، والحشرات عموما يجب ابادتها. حشرات عديمه المنفعة والذاكرة وعدي حتى شيء. كشوفوك التعليق العبير بوسي ولا واحد منيك بوجاجة ويا زب يا زب وكل منيكين وكلا. انتوما بوجاج، انتوما شعب الدجاج، انتوما دجاج، دجاج مجراب. خيت مخيب زبورمكم. الوحش ولا ذا في زكمكم. وقبيله نتفرج واحد في حي النصر، وان الاسلام سينتصر، ويتبسم هكا، والاسلام، وهو تونسي ولهجته تقول عليه سعودي ولا كويتي، هو تونسي راهو، مسوك عينيه، مكحل عينيه هكا، هاك تلقاه في ال page هذه في حي النصر، وانه سينتصر منه الاسلام في حي النصر. بلاه محمد، non، التكنولوجيا اللي بنات حي النصر تكنولوجيا تخذات من القرآن. يلعن عصمك القحبة. التكنولوجيا والمواد اللي استعملت لبناء حي النصر القذر اللي انتم تعتبروه حاجة كبيرة، هو ما يجيش خرية. حي النصر خرام تاع زبور امك خرا. اخي صنعوا ربي موجود في قرآن ربك، كابلوات الضوء اللي في دين ربه موجودة في القرآن. لون نون أخت، لون نون أختك موجود في القرآن. أي لون نون تمك موجود في القرآن. ال taille متاع زبور أمك، ال pointure متاع عص أمك موجود في القرآن. زبور أمكم أخي بدير ربكم الكل، اخرجوا على الزب. تعرف تتروح داركم، عندكم مش ما روحتش 4 سنين ولا ما روحش لداركم، وتدخل تلقى رب ناس، تلقى 5 ساكنين في داركم، قعار مسخين في داركم، وتلقاه راقد في فرشك، والاخر تلقاه مبطح في فرش بوه ينيك في كلب. اش تقول له؟ اخرجوا على الزب من داري نعد. شو تحرقهم في وسطها، اش مازال في ربها الدار هي؟ اتدنست الدار، مازال في ربها ما يتنظف ولا يتغزر ولا يتشاف من الاول جديد. هد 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 العار، هد الخرا، الخرا مالي لو كان رب الهدان، هد وقلع التراب وارمي دير ربه، قلب الطباخ، ريح الريح والحجر والشوك والحجر، ولا كيفاش الريح ودرا شنو بالشوك والحجر. انتوما قعار الزبي. في عرس ولدي انا اصحابي قعار نستدعاهم. انتوما الكلكم قعار ساكنين لي في داري، اخرجوا من داري نعم دين والديكم. كان شفتوا تونس في الستينيات محلاها وقت كانت فيها فرنسا، محلاها تونس كيف ملي جا خذاها بورقيبه، طف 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 طف، كل عام نخسروا حاجة، كل عام نخسروا حاجة. وصلنا الرب ل 14 جانفي، قعد خرجت العصبة ببزحها من فمكم. شرنيك اختك تبرتاجي ولا شد امك نيك، عملها الشافعية، الشافع صر امك. ايه يا كلب يا ميبون، فقدت من ربكم الامل سيء.